سلام سلام. اش كتسناو باش تكونوا معايا في الفريق؟ اشنو اللي شادكم على باش ما تحسنوش الدخل ديالكم؟ عاد تقولوا لي خدامين ما مسالينش. لا، هاد الخدمة هادي عندك ساعة ساعتين المكانة بالتليفون ديالك والويفي فقط. اشنو جالسين كديروا في الدار البنات؟ شنو جالسين كديروا؟ بركة من نتفليكس، بركة من الافلام التركيه، وبركة يا ما داكشي راه ما كيتقاداش. يلاه تخدموا، نوضوا تحركوا من داك السداري، نوضوا فيقوا وشوفوا الحياه، شوفوا الناس فين وصلوا وانتم ناعسين. نوضوا البنات، نوضوا الدراري اللي جالسين في القهوة وجالسين في راس الدرب. يعني عندك واحد راس المال يعني بسيط غتقدر تدخل به وتبدا به المشروع ديالك، وغتبدا مشروع اللي يأهلك بزاف ديال الحوايج، غتحسن به الدخل ديالك وغتحسن به صحتك هي الاولى، لان حنا كنفرضوا على الناس.